قولوا سنقر لا تسرق. قولوا معنا سنقر لا تسرق. السلام عليكم ورحمة الله. معكم سنقر في نوفيل فيديو. تشعل ما راناش نبوسو بزاف. حطينا فيديو اللي قبلها، واليوم رانا عاودين غادي نولو. بالك تونسي كل يوم نحط لكم فيديو باسكو راه كاين بزاف افكار اللي باغي نناقشهم. والفكره تاع اليوم هي كاين واحد العفسه راهم يقولوها بزاف في المجتمع الجزائري العوام التاليه، بوكو بلوس لي جانهم يقولوها. هي واحد الكلمه اللي هي تاع كلمه ما تدخلش روحك. وين يجي شاب جزائري ولا بالك واحد كبير ولا وين يعبر عن الراي تاعه ينصدم بكلمه تاع ما تدخلش روحك، تجي له هكا صح كي الفلاش. ما تدخلش روحك وين اغلبيه تاع الشعب الجزائري ما ولاش يعبر على الافكار تاعه ولا على الراي تاعه، لي اوبينيون تاعه ما يقدش يعبر عليه بسبب هذه الكلمه، ولا شغل الافكار تاعه يخليهم ليه. اولا هذه كلمه ما تدخلش روحك تقد تستعملها بصح مين تكون في المحل تاعها. بار اكزومبل الحياه الخصوصيه تاعك، وين يجي شخص يسقسيك على الحياه الخصوصيه تاعك برايفت لايف، سقسيك عفسه خاصه بك، تقد تقول له ما تدخلش روحك باسكو نتايا تقد تجاوبه وتقد ما تجاوبهش، خاطش هاد الصوالح انت راك حر فيهم، الخصوصيه تاعك. هذه هي العفسه الوحيده اللي تقد تستخدم هذه الكلمه، فهمني؟ العفسه الزوجه اللي خاطي الخصوصيه تاعك من بزاف المجتمع الجزائري تاعنا راه يقولها بوكو بلوس على خاطش يخاف من النقد. واش هو النقد؟ وين انايا باريزون تقول لي عفسه انا نجي ننتقدك، نمد الراي تاعي بالانتقاد بكل احترام، هو يخاف من النقد تاعك اوتوماتيكمون هو غادي يقول لك ما تدخلش روحك. الشعب الجزائري تاعنا يخاف بوكو بلوس من الانتقاد، وهذه العفسه اللي راني خايف منها ولا غادي يجي عام ولا يجي نهار وين لا ماجوريتي تاع الشباب تاعنا ما يقدش يعبر على الاراء تاعه خوفا من النقد. النقد تتقبله نورمال. انا كشخص راني نهضر في اليوتيوب وكاع غادي يجي نهار ماغري لي كومونتير نو سون بوزيتيف، غادي يجي نهار وين واحد يقد يكومونتي لي عفسه ينتقدني، راك فاهم؟ هذه هو حر فيها، الا ما تدخلش في الحياه الخصوصيه هو راه حر فيها ينتقدني، الخاطر يعبر على الراي تاعه، ماشي كلشي يكون بوزيتيف. على بها الشعب الجزائري تاعنا من يخاف من النقد يخاف من المواجهه. غادي يجي نهار تالمو الكلمه نستعمل بزاف، المواجهه تاعك غادي تروح. الزوجه ما فهمتش علاه حنايا كمجتمع جزائري ما نبغوش واحد فضولي ولا واحد مهتم اللي انتريسي. كي تشوف واحد اللي انتريسي بعفسه ويجي يسقسيك عليها اوتوماتيكمون عندنا زوج صوالح نحصلوا فيهم، العين راه باغي عين على راه انتريسي، وحاجه الزوجه راه كوريو، راه فضولي على راه فضولي راه باغي يدير لي. لقدنا نفرقوا بين عفسه تاع نفرقوا بين لقدنا نفرقوا بين جوج صوالح، الفضولي والمهتم. اي واحد فضولي يجي يسقسيك راه فضولي باش يعرف عليك صوالح، ماشي كي يجي يبغي يعرف عليك صوالح تروح تقول له ما تدخلكش خوفا من العين ولا خوفا من الفضول يدير لك كاش عفسه ولا. واللي قدنا نفرقوا بين المهتم الواحد انتريسي اللي خليك تقبل بلي راه انتريسي بهذيك العفسه. باريزون راك خدام في ان دومان ولا انا راني ندير يوتيوب، شي واحد بالك باغي يبدا ولا سي با انا ثاني راني ديبيوطون، ولا يجي واحد يبغي يسقسيني ولا ما تجاوباش تقول له صاحبي اش دخلك، فاهم؟ تخافوا من الواحد اللي يكون انتريسي بعفسه تاعنا. اللي قلنا حنايا كشعب جزائري ولا دي جون انا طالعين الاهتمام ما يقصد قلعه. واحد راه مهتم خليه يهضر. انا ماذا بيا الشعب قاعد يدير يوتيوب، راك فاهمني؟ ماشي تصدمه بهذيك الكلمه تاع ما تدخلكش ما كان ما دخلك. لا بيها حنا كشعب رانا طالع ما نديروش غلطه تاع اباء تاعنا وكاع. انا كواحد من الاباء تاعي بويا يقول هذيك الكلمه تاع ما تدخلش روحك بزاف يكون واحد كوريو واحد مهتم، فهمني؟ لقدنا هاد العفسات نقلعوها من راسنا وما نقولكش ما تدخلش، فاهم؟ كما واحد يكون انتريسي بعفسه انت راك ديرها سي تحبه فيها وسي تعلمها له. بون الجزء الثالث اللي درت عليه هذا الفيديو كلمه ما تدخلش روحك 100% من الجزائريين يقولوها. علاه؟
على خاطرش الحريه الشخصيه. فهمكم؟ راني جاي نفهمكم. الجيل تاع دروك راه يحس بزاف الحريه الشخصيه. باغ اكزومبل نعطيك مثال في التيك توك. باغ اكزومبل حنايا في وهران هنايا ظهروا عندنا واحد البني ادم جدد، مانيش شفتوهم، ناس دير بيرسينغ، ناس صبغ شعرها بالازرق، اختلاط، بارتيز بزاف كترو في وهران، راك فاهمني؟ هي حاجه باد وانت كي غادي ديرها في لي ريزو سوسيو باينه بلي الناس غادي تجي تنتقدك. اما لا، خرجوا بزاف من الناس اللي راهم يديروا هادو الصوالح، قال لك اسيدي خويا هذه حريه شخصيه، ما تنتقدنيش على العفسه اللي راني ندير فيها. اما لا، الحريه الشخصيه تخليك في عزله. من دير عفسه بارطاجيها للناس، تقبل النقد، ما تقولش هذه حريه شخصيه. الا حريه شخصيه ارسلها لصاحبك، راك فاهم؟ الحريه الشخصيه ماشي معناتها راك في عزله من الناس ما تبقاش تهضر معاك. سيتو في هادو الصوالح، هادو الصوالح قابلين للنقد بزاف، خاطرك توشي جانب ديني اخلاقي، جانب راك توشي بزاف صوالح، فهمني؟ على بيها لي جون تاعنا جانزي عندهم الحريه الشخصيه، هي اللي تكون في عزله. باغ اكزومبل تشوف وحده برا ولا واحد صابغ شعره بالاخضر ولا داير بيرسينغ في ودنه، ولا تا اوتوماتيكمون غادي تنتقده، تقول له اش راك كدير باسكو تاك الصوالح ما شفتهمش، غادي تنتقده. علاه اللي جاوبك اللي السيد اللي داير بيرسينغ ولا يقول لك هذه حريه شخصيه ما دخلك، فهمني؟ هذه ماشي حريه شخصيه. حريه الشخصيه تكون في عفسه شخصيه، في عفسه برايفت، وين الناس ما تقدش تدخل روحها. ابارسا هادو الحفايز كاع ماشي بريفي، تقد تنتقدهم نورمال، تقد تمد الراي تاعك. سيدنا ابراهيم عليه السلام هو مشي ينتقد ربي، عبر الراي تاعه عند ربي، راه عند الله سبحانه وتعالى. واش قال له؟ قال الله سبحانه وتعالى قال له كيف انت تحيي وتميت. عبر عن الراي تاعه اللي تي كوريو، كان مهتم، اللي كما هضرت عليها قبل. اما الله سبحانه وتعالى جاوبه، قال لك اقتل الطير من كل نوع من الطير، وربي الله سبحانه وتعالى عاود حياهم وراله. وين اقتنع سيدنا ابراهيم، فهمني؟ نخلنا نتعلموا شويه من الدين تاعنا. انت كابابل كي ينتقدوك وتفهم السيد اللي ينتقدك، كابابل غادي يولي كيفك، غادي يمشي يولي كيفك، يقتنع بالعفسه. الله سبحانه وتعالى قلنا ابراهيم باللي يحيي ويميت، هذا الله سبحانه وتعالى، راك فاهمني؟ الله سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. كان قادر يقول سيدنا ابراهيم يقول لها لا انا ما وريش انا الله، انا على كل شيء قدير. من لا، من ابراهيم عبر عن الراي تاعه، الله سبحانه وتعالى وراه. هذه هي بولا فيديو تاع اليوم. نجي نقول لكم باللي ماشي اي واحد يجي يقول لك عفسه ولا تقول هذه حريه شخصيه انا غير قابل للنقد منه. اللي قلنا نتعلموا عفسه تاع من الناس، تخلي الناس تعبر على الراي تاعها. في لافان نقول لكم بلي جيسبر ما كنتش ثقيل عليكم في الفيديو تاع اليوم. كان معكم سنغر، السلام عليكم.